صباح الخير عليكم ومساء النور. اللي غادي يشوف هذا الفيديو في العشية غنقول لكم مساء النور. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. كنتمنى لكم تكونوا مدوزتوا العيد ديالكم بخير وعلى خير، ونقول لكم مبروك عواشركم، تعيدوا وتعاودوا باش ما كتمنوا بالصحة والسلامة وزيادة الرزق يا ربي. نقول لكم مرحبا بكم البنات معايا في هذا الفيديو، هذا الفيديو ديال الصباح ديال العيد. المهم هو راه هذيك راه ماشي عيد، حنا عارفينها، راني عارفه البنات. بالنسبة للبنات اللي غيكتبوا لي راه ماشي عيد، ماشي عيد راه ذكرى، ايه، ولكن البنات انا كنقول ليه العيد. بحال هكا تربينا هكايا كنقولوا العيد العيد. المهم بقات عندي داك الاحساس، صافي كنقول العيد. المهم هنا راني كنقاد الفطور هكايا، غنحط طبيله هكا ديال الفطور ديال الصباح ديال العيد متيوله وعلى حقها وطريقها، وكنعمر هنا واحد البريد ديال اتاي. ايوا وراني لابسه البنات القفطان ديالي. هذه هي الطبيله ديالنا ديال العيد. درت الحريشات، درت هذيك الحلوة راني مصوراها لكم دابا نحطها لكم في فيديو، هي وديك الكيكه المسمن كان عندي déjà دايرة في الفريغو، وحطيت داكشي اللي قسم الله، شوية الزيت شوية العسل الفرماج، المهم داكشي اللي غيتكال، وواحد من طبيعة الحال واحد البريد ديال اتاي. وهذا السي غالي كيبارك لكم العواشر وكيقول لكم مبروك عيدكم، تعيدوا وتعاودوا باش ما كتمنوا بالصحة والسلامة. هنايا البنات ما غادي تفهموا والو. هنا صافي من مور ما فطرنا ونضت جمعت الدار وضربت ليها واحد السيقه. المهم جمعت دوك المعينات ديال الفطور غسلتهم ودرت لهم هكا غديوه غير بالزربه، طيبتها لهم حيت كنت عيانه بزاف صراحة. الله نهار العيد ما مشيت لا عند العائلة، ما جاو عندي عائلة ما والو، باركت لهم غير العواشر هكا في التليفون. كنت عيانه مهلوكه باغا غنعس، صافي غديت وليداتي ومشيت طحت KO ما نضت 6 ديال العشية، لان البنات بت فايقه. قديت لهم شوية ديال الحلوة ديك ريشبوند، وقديت لهم كيكة هكا، وجدت لهم داكشي ديال الفطور بالليل، مع انا خدامه ما عنديش الوقت. قديت لهم داكشي بالليل، ما نعست حتى 2 ديال الليل، عاد نعست وفقت ثاني بكري، فقت ثاني مع 6 باش هكايا. راكم عارفين الصباح ديال العيد كتنوضي بكري باش كتقادي لهم هكا الطبيله ديال الفطور، ايوا كتوضي تصلي الله يقبل. ايوا صافي غير تغديت ولادي وتغديت صافي ونعست، صافي طحت KO. ودابا راني كنسجل معكم، كنكمل معكم هكا الفيديو باش غادي نقفلو باش نحطو لكم. وهنا ملي جيت نمونطي لقيت الصوت ديال ولادي معاكم كيدابزوا لي، كانوا كيضاربوا مع بعضياتهم، راكم عارفين الدراري تيكونوا باركين في الدار، ايوا كيديروا ما عليهم. هنا راه جا غالي هنا كيبكي ضربوا خوه، وجا هنا كيبكي شديتو. بقيت كنكمل معكم الفيديو. الساعة منين جيت نمونطي ما لقيت ما نحط، لقيت ما نكذبش عليكم لقيت عندي الصويقه في الدار، صافي اضطريت حيدت الصوت الاصلي صافي وركبت درت لكم غير مركب الصوت. ايوا هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. المهم هاد الفيديو هذا راه قصير ظريف هكا، غير بغيت نحط لكم الفيديو ديال العيد. راه عندي فيديوهات مصورين ديال الحلوة وداك وعندي فيديو مصور ديال الكيكه. ايوا صافي غادي نحطو لكم ان شاء الله، غير ما راكم عارفين مع الخدمة ومع الوليدات ومع المسؤولية والتليفون كيديوه ليا ولادي كيبقاو يلعبوا ليا به. عندي تليفون واحد هو اللي كنصور به كنمونطي به، ايوا صافي كنخليه ليهم. وبعد المرات ما كيكون فيا ما نصور، هو غيسمحوا لي وصافي. راه هاد الايام تكوسلت وهاد الايام ولا كيجيني العكز. المهم دابا ان شاء الله راه غادي نرجع هكا نخدم على القناة. هذيك القناة ما غاديش يعني ما غاديش نسمح فيها، غادي نوض نخدم عليها هكا. وكنتمنى من الله تشجعوني وتبارطاجوا لي الفيديوهات، وهذا من طبيعة الحال فضلا منكم وليس امرا. ومن طبيعة الحال الا عجبتكم القناة وعجبكم المحتوى ديالها هكا، هي اللي باقا ما تابوناتش في القناة تابونا وديروا لي اللايكات الفيديو. بنات بزاف ديال البنات كيقولوا لي واش كتخلصي على اللايكات، راه ما كنتخلصوش لا على اللايكات ولا على les abonnés. اللايكات غير مجرد كيشجعوك وصافي في الفيديو، ملي كتشوفي بزاف ديال اللايكات في الفيديو كيتشجعي وصافي. هذا ما كاين الغزالات ديالي. وصافي الفيديو هنا غادي يوصل للنهايه. غادي نقول لكم سمحوا لي على هذا الفيديو هذا راه غير قصير. المهم بغيت نحط لكم فيديو هكا ديال نهار العيد وصافي، وشاركت معكم هكا الفطير ديال نهار العيد وهذا الشيء ما كاين. وشكرا لكم بزاف بزاف يا احلى واغلى متتبعين، وما تنساونيش من الدعم ديالكم بطبيعة الحال، راه نتوما الكل في الكل يا احلى واغلى متتبعين. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة، ونتلاقاو ان شاء الله قريب قريب. راه البنات غادي كيف ما قلت لكم غادي نولي نخدم على القناة ضروري، غنولي نحط لكم ان شاء الله كل نهار هي نهار لا فيديو هكايا. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى هذه القناة تطلع. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.